هلا كل هدول. ادخل حياتي، ادخل ادخل لشوف. لا احلى شيء بابا لسه في قدام، قلت له ايه، قال لك انتم مرات تجيبوا مطيح. والله ما دخلني دريت شو. شوفوا خلي اللحمة هو يشيلها. تا خلص انا باخذ هاد زيها وهاد اساس والله اساس نروح نجيب صمدية. اسمعي عم فكر كنت بطبخة فاشتهيت على الفاصوليا الخضراء اللي بلحمة، على اساس نروح نجيبها. دخلنا على ال market قام جاب ريتشو سلة صغيرة، امي القارص بلش يهجم لعنا جوا. سك سك. نزلنا جبنا شو؟ ايه مسكر، بلش القرص يهجم لجوا. okay تعالوا نفتح الجهاز. هاتوا لشوف حقه فيه ولا لا، انشلع كرشي بحقه. لازم يكون حقه في حب ما بصير. كل ما بدخل اوتيلات وبدخل فنادق وبدخل نيت مايك. بدخل اوتيلات وبدخل فنادق، ما هن اثنين نفس الشيء. شبك انت شبك؟ لطيكك لطيكك من على الشاشه خلي صحصح. قلت له أبشتي. كل ما بفوت بشوف منهم وريحتهم بتسطل مخي. المستشفيات كمان. بفتح، تفضل بعمل من هون عم تفتح من. ليش اليوم نعسنا بكير؟ يي فيه قصص. لا لازم ابوك يجي. خذي. ثواني شوي. بس على اساس يبعثوا لي فيديو طريقه كيف بيتركب وكيف بتزبط. هات في هون. هلا انا كان بدي اجيب هذا بربيش، مش هذا ايش هذا بربيش؟ لا تقلي فك وتركيب. واذا شغله فيها فك وتركيب فورا بجيب عمي انا. اخر شيء منوش رح ارفع اسحبي. شو لسه في لك لك شو خبطتي؟ في شيء كرتون؟ هذا شيء. هذا نشوف. هلا في شيء. اسحبي. ها. صافنا بالهي انا. هلا هون لازم، هون في مفتاح على فكرة، لازم في مفتاح هون لازم معي. هذا هو، هذا جاي معه اثنين مفتاحين. مشان شو؟ هون محل ما بينحط العطر. هاي الشغلة اللي الله قدرني عليها واستكشفتها. ايه برمي برمي الهي، ايه مزبوط. ما بده يفوت للاخير. لك في سنون بده يدخل فيها. انت وسنونك هاتي. ايوه لهي الجهة، لك ايه لك شوف. هاتي ها. يا جماعة بتخليني. ها؟ شو ها؟ ليه ما عم تفتح؟ لك ما طول بالك فيه. على الآن ما هو طلع شلون عاطيك انت مشكلتك ما ما هلا السهم هيك هاتي. لا عرفنا نركبه. انا فتحته، انا فتحته، انا خلص هي عرفت. هي هون محل هي بتعبي، بتفتحي هديك يمكن. بدنا نفضيها بهي. هذا بس هذا لشو؟ والله ما بعرف، هذا ما له شغل، بس ما بصير ما له شغل حطوه هيك يعني. والله خلص ريتشو قرر من عنده انه ما له شغل. okay بدك لا هذا شيء على عيني. هلا هلا ما في. بدك ال romance ولا بدك لافندرا؟ لافندرا لافندرا. لا بكره بجيب واحد ثاني بس اصغر من ال romance بنحطه فوق. ليش هذا هو من الخدمة romance وعندي هلا. شو دخل؟ وين؟ اعطيني لا لا هاتي ال romance، هاتي ال romance. ليكو هذا ال romance. okay هلا هن شفتهم انا، معقول هي بدنا نفضيها بهديك؟ دقيقة دقيقة شوي. هلا حاطين لك هن وحدة جوا مشان ايش؟ هدول افضل نوعية الانانيا ريحة للعطر يعني. انا بدي اموت اذا ما عرفت. شبك انت، صحي له لابوكي، ابوكي هذا نفسه. طيب طيب خذي حبيبتي. لك يا غليظ ما توسخ. هذا نفسه. بس حبيبي بدك تحطه بالعلبة هاي؟ لا ما في داعي يا عمري. في هاي بدها تتركب بدها تبرم. ضح في له هاي. اقول انا قلبي هاي رجعت ضاعينا شوي شوي. لا هاي ما راح شو بشيلها هاي؟ ولو مثل الشفرة. شوي شوي حبيبي، مثل الشفرة هدول بشكوا شكوا بالايد. okay. شوي شوي لا تكب لي اياها. يي. تنحط هي نفسها، شوفيها هي نفس الشراب نفسها. بس هاي عاملينها اذا جبتي غير نوع عطر حطيتي بقلبها شغلي بيجي مختلف. okay يلا. هاي شايفه بتنحط هيك. okay بسم الله. بدك بالايدتين بدك؟ لا لا ما بدهم بالايدتين ست راسي. ليش هلا مو استخدمت؟ مش الحال. ها شت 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 بعد. شو بدي شت بتطقع خلاص. هاي هي. ها يجي هذا سكر تسكر. استغفر الله العظيم، وين السهم تبعها؟ بالعكس. لا خلاص مش الحال، خلص قفلت. ها okay بس بدنا نعرف هلا هذا وين هذا بقى. وهي هي فيك في شيء قصدي شيء ناقص ما بعرف. حبيبتي بجوز انه هدول ما في لهم شغل بعدين، بس خلينا نجرب هلا. هلا هاي بدها تكون معك، لا تقولي لي مظبوط. امانه. بس بدنا نشوف لها شيء محل، بتعرفي وين بنحطها؟ شوفي وين؟ لا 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 لا. او على العالي، بدنا نحطها على شيء محل عالي، شوفي وين؟ يا هون يا اما مثل ما قلت. وين؟ طلع وين؟ هونيك على عالي. وين؟ هنيك مكان جزداني؟ لا لا حبيبي مو مكان. لا حول ولا قوة الا بالله. مش عسادي. العظيم. هون هون. هلا هي مكانها بالارض، بس سند انه يتركها ما راح يتركها. خلص انا كان بدي اجيبها بيضة، عمل لي ريتشارد جيبيها سودا. لا لا اسود. خلص اضبط شيء انه يكون مكانها، بس لا يسحبها يعني. طيب okay okay هلا هلا بنلاقي له حل. الراحة النفسية، خليني اريح نفسيتي. لا لا خليها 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 جديدة حبيبي. شو خليها جديدة؟ خليها جديدة. ما بأثر، حماية لها مشان ما تتجرح والله. لا ما عملتيه؟ شكلها ما حلو ريتشو. لا مشان ما تتجرح تنمسك. ها منيح هيك؟ هيك اكيد. okay شلون بدك تعطيها بتوقع هيك اشتغلت، بلش الوقت فيها. لا هلا هاي في هي بتتعير 5 ب5. وين الفيديو؟ ما بعثوا لي اياه، ما بعثوا لنا الفيديو على الواتساب. بس شوف عم يمشي شي الوقت. لا ما في شيء، ثابته. بس هي لازم تكون مكبوسه لتشتغل. عم يمشي ليكو، كانت 31. ما بعرف هي اتركها مثل ما هي معي الكاميرا. قصت مثل ما هي معيرة حبيبي، دقيقة شوي. هلا هلا اشتغلت. اشتغلت. ريحتها اتركها اتركها لتعبي البيت كله. ريحتها ثقيلة. ها والله ريحتها حلوة. بس هي على مدار الوقت ولا شلون هي؟ ريحتها حبيبتي ريحتها نفس في عطر انت بتجيبي منه والله. صح، مو مزبوط؟ اي نعم، كثير قريبة منه جد. والله محطوطة 5 ب5. شو قد محطوطة؟ ماني عارف. خلص هلا بنشوف بنعايرها، هلا بنعملها test. طلعوا شو عملنا بالصالون انتو، شوفوا شو عملنا. okay خليني اشيل حبيبي. انا هدول حاجتهم ما بعرف. هاي الوضع. معقول هدول سبرما؟ طفيتها الله يخرب بيت عدوها. هاي شو 22 بس اعرف. 23. يا الله يا ريتشو. شوف انا هدول بحس هدول القطع بحس انه لا، انه اذا انتزعوا فيها او شيء. عرفت؟ هاي وهاد وهاي. هاي الوضع انه كل ايمت تشغلها. شوف هدول القطع اللي باعتينهم معها بتوقع spare، يعني اذا حطهم بالكرتونه اذا انتزع شيء فيها. عرفت؟ حتى المفتاح هذا خليه بقلبه. خليني اضبهم، بدي اروح اضب اغراض بالمطبخ. يا نانسي هاي كل 10 دقائق تشتغل وتفصل. منيح خلص. هلا هاي هون على مدار 3. الله. هاي حطيتها على 10 دقائق يمكن تشتغل تفصل 10 ب 10. خلص تمام. معقول هاي؟ لا محطوط على 5 دقائق. اتركها حبيبي خلص. لك اتركها بقى، اتركها. ما بعرف بدي ضب الاغراض معكم، تليفوني ما فيه شحن كثير. ايه عمري والله ريحتها كثير حلوه. رح خلي التليفون على الشحن. مبسوط يكون ريحتها كلها شيء. عمري بس لتعجب البيت يا حياتي. بدي ضب الاغراض وحط اغراض. هاي بدك تاكل، بدك تحط اغراض، ايش بدك؟ بحكي مع حالي. بدك تاكل، بدك تحط اغراض السكن. جوعانة. شو؟ والله جوعان. بدي ضب الاغراض بس تليفوني ما ضل فيه شحن. هدول اللي جبتها الدواء تبعات الخروف. ايه. بتساويهم. انا بدي اندومي. اشتغلت رجعت. يا خاطر ركضت. ريتشو رقبة. اشتغلت فصلت، اشتغلت فصلت. okay رح اضب الاغراض وارجع لكم. مساحات كبيرة يمكن انا جبتها لعنا. بتعرفي لو نحطها هنيك على الدرج، على الدرج بتصير تطالع ريحة لفوق وتنزل لتحت. نحطها بالمكان الوسط هون. على الدرج، بس ما في وصلة. ما في كهرباء هون. جيب صديقي يمد كهرباء. منين يكسر لي الحيط ويعمل لي بريز؟ خليني اغسل هون اللوز، بده تغسيل مزبوط عشان طلعوا يبين اللون الاخضر. هاي الغبرة والنويلات. هلا بعد ما صارت اللي شوفوا هذا اول زوم. خليني كيف وارجع اغسلهم مرة ثانية. شوفوا هذا اول زوم. ما في شيء. شوفوا هذا اول زوم. خليني كيف وارجع اغسلهم مرة ثانية. شوفوا هذا اول زوم.